السلام عليكم ومرحبا بكم، إن شاء الله تكونوا بخير وبأحسن الأحوال. فيديو اليوم هو الجزء الثاني من تحضير الخميرة الطبيعية. بعد ما حضرنا الخميرة الطبيعية ونشحت معنا، راح نشوفوا كيفاش نعجنوا بها وأيضا كيفاش نحتفظوا بها، سواء كنا نعجنوا يوميا أو لا نعجنوا بها مرة على مرة. وبعد ما جا اليوم السابع ووجدت معنا الخميرة الطبيعية كما شفتوا، عاودنا نشطناها وبعد 3 ساعات ضاعف الحجم تاعها. وهنايا نجو للمرحلة المهمة وهي كيفاش نعجنوا بالخميرة الطبيعية ونحضروا بها المخبوزات تاعنا. أول قاعدة لازم تعلموها لنجاح مخبوزات بالخميرة الطبيعية، أنه الخميرة الطبيعية لازم كي تعجنوا بها تكون نشطة، يعني تكونوا منشطينها من قبل على الأقل مدة 3 ساعات. نشطة يعني الخميرة تاعكم يضاعف الحجم تاعها، تتعمر بالفقاعات وخفيفة بزاف من الداخل. هنايا تبداو تعجنوا الخبز تاعكم عادي كيما موالفين تعجنوا بالخميرة العادية، يعني خميرة الخبز، فقط راح يختلف كمية الخميرة اللي تحطوها ووقت الاختمار. وهنايا نفضل في الأشهر الأولى أنه تحطوا كمية كبيرة من الخميرة الطبيعية، لأنه النشاط تاعها يكون شوية ضعيف. ومن بعد كي تحسوا أنه الخميرة نشطت بعد 3 أشهر 4 أشهر، يعني الخميرة راح يولي النشاط تاعها كبير بزاف، يعني نتوما بالاستعمال تاعكم للخميرة الطبيعية راح تولوا تعرفوا النشاط تاعها وشحال تحطوا من كمية الخميرة. إذا هنا كما شفتوا راح نبدا نعجن الخبز. درت 3 كيسان صغار من الفارينة، أنا هنا استعملت فارينة كاملة، استعملت معاهم كاس من الخميرة الطبيعية اللي تكون نشيطة طبعا. الفيديو الجاي إن شاء الله راح نشارككم كيفاش نحتفظوا بالخميرة الطبيعية وكيفاش نتصرفوا مع هذه الكمية اللي بقات لي تاع الخميرة الطبيعية. ضفت الملح 2 ملعقة كبار من زيت الزيتون والزرارة. دايما نحاولوا تضيفوا الزرارة أو البذور المفيدة للخبز تاعكم، يعني باش تعلوا القيمة الغذائية تاعه. وراح نبدأ نعجن بالماء دافي، نضيف الماء تدريجيا ونجمع العجينة. هنايا أول ملاحظة بالنسبة للعجينة اللي تكون بالخميرة الطبيعية وعموما بالفارينة الكاملة أو القمح الكامل، حاولوا أنه تخلوها طرية وهكا تلصق. بعدها راح نغطي عليها ونخليها تختمر لمدة 3 ساعات، وعلى حسب الجو يعني ممكن تديلكم من 3 إلى 4 ساعات. هنا كاين عدة عوامل يتحكموا في مدة الاختمار. أولا كمية الخميرة اللي حطيناها، نشاط الخميرة أيضا كيفاش تكون يعني النشاط تاعها، وثالثا درجة حرارة الغرفة اللي تكون فيها العجينة أو حتى الفصل، يعني اللي كنا في فصل الشتاء ولا فصل الصيف. طبعا كل ما تكون درجة الحرارة مرتفعة كل ما تكون مدة الاختمار أقصر، وكل ما كترنا من كمية الخميرة اللي نحطها كل ما تكون مدة الاختمار أقصر. هنا كما شفتوا في هذا 3 ساعات كنت كل ساعة نهود للعجينة الاختمار ونخبطها هكا شوية. هذه العملية درتها 3 مرات، تقدروا ديروها 4 5 مرات يعني كل نصف ساعة. كل ما درتوا هذه العملية أكثر كل ما الخبز يجيكم خفيف بزاف. وفي المرة الأخيرة بعد ما هوت للعجينة الاختمار خبطتها شوية، راح نشكلها خبيزات نرمدهم هنايا في دقيق الشعير أو السميد تاع الشعير، ولا ديروا سميد القمح الكامل. هنايا راح نبسطهم شوية ونغطيهم نخليهم يعاودوا يخمروا للمرة الثانية. هاد المرة ما راح يدولكم بزاف الوقت، يعني كل ما اختمرت العجينة جيدا في المرحلة الأولى المرة الثانية ما راحش تديلكم بزاف الوقت. بعد ما خمر الخبز تاعي يعني دالي ساعتين، شوفوا الطريقة كيفاش تعرفوا أنه الخبز تاعكم خمر، يعني تمسوا هكا في الأطراف راح تحسوا أنه هذا الخبز راه فارغ من الداخل، وتحسوا أنه القوام تاعه خفيف بزاف بزاف. هنايا ندخلهم يطيبوا في فرن اللي يكون شعلته يسخن من قبل. لازم الفرن يكون ساخن، طيبهم على درجة حرارة 190 حتى 200، الرف يكون في الوسط، يتحمروا من تحت ونعاود نشعل عليهم أو نقلبهم يتحمروا من الفوق. وشوفوا الخبز تاعي كيفاش جا أكثر من رائع، واحد الخفة في هذا الخبز كما راكم تشوفوا. الخبز شحال جا خفيف طري وما فيهش ابدا هذيك الحموضه الزايده. بالنسبه لهذيك الخميره اللي تبقى لنا في البقال بعد ما نعجنوا، لانه منها اللي راح نزيدوا نخرجوا خميره واحده اخرى نعجنوا بها المره الجايه، فضروري اننا نخلو كميه ولو كميه قليله راح تكون كافيه. وهذيك الكميه اللي تبقى لي تاع الخميره الطبيعيه راح نغديها، يعني نضيف لها دقيق القمح الكامل والماء ونخلطها جيدا. وبالنسبه لمقدار الدقيق والماء اللي تحطوه فهذا على حسب كمية الخميرة اللي راكم باغيين تتحصلوا عليها. كل ما بغيتوا تتحصلوا على كمية أكبر راح تضيفوا على هذيك الخميرة كمية أكبر من الدقيق وكمية أكبر من الماء. هذا في حالة ما إذا كنتوا رايحين تعجنوا في اليوم الموالي ديروا هاد الخطوة. أما إذا ما كنتوش رايحين تعجنوا
فراح نضيفو على هذيك الخميرة كمية قليلة من الدقيق، يعني ملعقة ولا 2 ملاعق من الدقيق. كما انا هنا مثلا ما راحش نعجن، فحطيت كما راكم تشوفوا كمية قليلة من الدقيق والماء، خلطتها جيدا ونحطها في بقال واحد اخر ونخليها لمدة ساعة ولا ساعتين غير تنشط شوية وندخلها للثلاجة. وبهذا الشكل تقدر تبقى في الثلاجة من 4 إلى 5 أيام بلا ما نغديوها. كي نحتاجوها ونبغوا نعجنوا بها نجبدوها ليلة من قبل أو لا على الأقل 8 ساعات من قبل، نشطوها يعني نزيدوا لها دقيق والماء، نخلوها حتى يتضاعف الحجم تاعها يعني تولي نشيطة نقدروا نعجنوا بها، ونخلو منها كمية ونعاودو نغديوها. وهكذا تبداو تستعملوا في الخميرة تاعكم وتحتفظوا بها، تقدر تبقى لكم لمدة سنوات ما تضيع ما والو، تبقى هكا نشيطة بدون حموضة، خاصة إذا عرفتوا كيفاش تحتفظوا بها.